السلام عليكم، ايه الاخبار؟ واهلا بيك في الفيديو الرابع من فيديوهات المراجعه النهائيه لثالثه اعدادي. هنشرح مع بعض النهارده يونت 4، وفي اليونت ده هنشرح قاعده المضارع التام. فقبل ما نبدا، لو انت مش مشترك في القناه انزل واعمل اشتراك واعمل لايك، وما تنساش تعمل شير للفيديو مع اصحابك. انا مستر احمد وجاي ابسط لك منهج الانجليش بتاعك. يلا بينا. ويلكم باك. قلنا قبل كده ان انا علشان ادرس اي زمن لازم ابقى عارف عنه 5 حاجات اساسيه: تكوين والنفي والسؤال والكلمات الداله والاستخدام. يلا بينا على طول نبدا بالتكوين. زمن المضارع التام ده بيتكون من ايه؟ بيتكون من ان انا بجيب has وhave وبجيب بعدهم البي بي. طبعا انت عارف ان has مع المفرد اللي هو ايه؟ he وشي وات واي اسم مفرد، وهاف مع الجمع واي اللي هم ايه بقى؟ اي وي ويو وذي واي اسم جمع. دول كده بناخد معاهم ايه؟ هاف، وبعدين بنجيب البي بي. مثال اي من الحاجات اللي بتاخد هاف، فهقول هاف اي هاف واجيب البي بي من فينيش هتبقى finished. I have finished my work. أنا لسه مخلص شغلي. طيب مثال تاني، he من الحاجات اللي بتاخد has. he has broken his leg. هو لسه ايه؟ هو كسر رجله، اتكسرت او كسر رجله. طيب يبقى انا كده خدت التكوين بيتكون من has وهاف وبعدهم البي بي. طب زي الفل. نخش على تاني حاجه، النفي. ازاي بنفيه؟ النفي ده not زائد فعل مساعد، وانا عندي في الزمن افعال مساعده اللي هي has وhave، فنجيب has وhave ونلزق فيهم not، يبقى hasn't وhaven't وبعدهم ايه؟ البي بي، وطبعا قبلهم الفاعل. وكده يبقى انا نفيت الجمله. لو عايز انفي اول جمله هقول I haven't. هقول ايه؟ I haven't finished my work. ولو عايز انفي الجمله الثانيه هقول he hasn't broken his leg. يبقى التكوين has وهاف والبي بي، والنفي hasn't وhaven't وكمان بعدهم البي بي. طيب لو عايز اسال سؤال، قال لك بتجيب has وهاف في الاول وبعدهم الفاعل وبعدهم البي بي. طيب انا طبعا مش عايز احفظ الكلام ده، فانا هديك مثال وعايزين نكون عليه سؤال على طول. لو بيقول لي yes I have finished my work، ومثال تاني بيقول yes، خلينا نضيق الدنيا شوية، yes he has broken his leg. وعايز اكون عليهم سؤال. طبعا انا عارف خطوات السؤال، ان انا بحذف الاجابه وبدور على فعل مساعد. لو لقيت بعمل مقص زي الفل، فانا ببص هنا حذفت الاجابه اهو، بدور على فعل مساعد لقيت هاف، فبالتالي هعمل مقص. بدل ما هي اي هاف هتبقى اي طبعا هتتحول ليو، ونجيب هاف في الاول يبقى have you finished، واكمل الجمله زي ما هي have you finished your work. هل انت خلصت شغلك؟ طيب ايه المثال التاني؟ هعزف يس وادور على فعل مساعد لقيت هاز، وبالتالي هعمل مقص هتبقى has he broken his leg. طيب لو بيقول لي I have bought a camera، انا اشتريت كاميرا وعايز اكون عليها سؤال. طيب هنا مفيش ولا يس ولا نو، وبالتالي هدور على حاجه اسال عنها، فممكن اقول ماذا اشتريت. ففي الحاله دي الاجابه هتبقى a camera.
هروح على كاميرا واحذفها وهبدا باداه استفهام مناسبه اللي هي ايه؟ وات، اللي هي ماذا. انا هقول له ماذا اشتريت، فهحط وات. بعد كده همشي على نفس الخطوات، في فعل مساعد اهو، فهعمل ايه؟ مقص. بدل ما هي اي هاف هتبقى وات هاف يو. وات هاف يو بوت؟ ماذا اشتريت. طيب ندخل بقى على النقطة الرابعة، وهي الكلمات الدالة على الزمن، ودي اللي لينا معاها ايه؟ وقفة طويلة شوية. أول حاجة عندي من الكلمات الدالة على الزمن ده حاجة اسمها since. since و for هناخدهم ايه؟ اتنين كده عشان تعرف تفرق ما بينهم. since معناها منذ، وبيجي بعدها بداية الحدث أو بيجي ماضي بسيط. طيب أدي لك مثال، هقول لك مثلا، وطبعا بيجي قبلها مضارع ايه؟ مضارع تام، بيجي قبل since مضارع تام. طيب هقول I have lived here. أنا عايش هنا since 2020. أنا عايش هنا من 2020. جاي بعدها على طول بداية الحدث. الحدث ده بدأ في امتى؟ في 2020. قال لك كمان ممكن يجي بعدها ماضي بسيط. هقول لك I haven't seen him. أنا ما شفتوش since he. نجيب بقى ماضي بسيط since he left. left هنا منذ أن غادر، دي ماضي بسيط. تمام، ودي كده بداية الحدث زي الفل. يبقى since معناها منذ، وبيجي بعدها بداية الحدث أو ماضي بسيط، وطبعا كده قبلها بيبقى إيه؟ مضارع تام اللي إحنا بنتكلم عنه اللي هو has و have والبي بي. طيب أما for بقى معناها لمدة، بيجي بعدها إيه؟ مدة زمنية، مدة زمنية محددة. يعني بيجي بعدها مدة زمنية محددة. أقول لك مثلا لمدة 10 ساعات، لمدة 10 أسابيع، لمدة 5 سنين، فبيجي بعدها مدة زمنية محددة. هقول لك مثلا المثال اهو I have lived here. أنا عايش هنا for 10 years. جاي بعدها إيه؟ مدة زمنية، مش جاي بعدها بداية الحدث. إنما since بيجي بعدها إيه؟ بداية الحدث. إنما for بيجي بعدها إيه؟ مدة زمنية. طيب يبقى since معناها منذ، ويجي بعدها بداية الحدث أو ماضي بسيط، وfor معناها لمدة، وبيجي بعدها مدة زمنية. طيب عندي إيه تاني؟ عندي حاجة اسمها ever وحاجة اسمها never. ever دي معناها من قبل، ونيفر معناها أبدا. طيب ever بتيجي فين؟ بتيجي في السؤال، ونيفر بتيجي في النفي. ركز معايا، هديك أمثلة علشان تاخد بالك. بص لما أقولك مثلا have you ever been to Alex؟ يعني هل انت رحت الاسكندريه قبل كده ورجعت؟ شايف ده سؤال بادئ بهاف، سؤال بمعنى هل. طيب ده سؤال يبقى اجيب فيه ايه؟ ever. هل انت زرت او رحت الاسكندريه من قبل؟ ده طبعا سؤال عشان كده جبت معاه ever. طيب لو انا عايز اجاوب على السؤال ده هجاوب ازاي؟ هجاوب بطريقتين، يا اما يس يا اما نو. لو هقول يس اقول يس واعمل مقص يبقى يس I have. طب لو هقول نو برضه هعمل مقص no I haven't. يبقى ever معناها من قبل وبتيجي في السؤال. طيب never بقى معناها ايه؟ ابدا، وبتيجي فين؟ وبتيجي في النفي. يبقى never بتيجي في النفي. بص كده هقول لك مثلا I have never been to Alex. يعني انا ما رحتش الاسكندريه قبل كده. شايف never نفي اهو، نفي، انا ما رحتش الاسكندريه قبل كده، عشان كده جبت ايه؟ never. انما ever بتيجي في السؤال. خد بالك ما ينفعش اجيب
نفي مع never، يعني ما ينفعش اقول haven't never، دي كده غلط. انما الصح have او has never. طيب يبقى ever بتيجي في السؤال و never بتيجي في النفي. خد بالك من التعبيرين دول، has و have يجي بعديهم been و او gone، ويجي بعديهم to. has او have been to او has او have gone to، دول معناهم ايه؟ شايف been دي معناها ذهب وعاد. شايف gone دي معناها ايه؟ ذهب ولم يعد. ازاي؟ طب افرقهم ازاي؟ شايف بص دي فيها دبل اي، واحده رايح وواحده جاي، يبقى كده ذهب وعاد. انما دي فيها اي واحده، ذهب ولم يعد. هقول لك مثلا I have gone to Alex، معناها ان انا رحت اسكندريه ولسه ما رجعتش. شايف have gone to دي كده معناها ان انا ذهبت ولسه ما رجعتش. زي الفل. يبقى احنا كده خلصنا since و for و ever و never. عندي كمان اخر 3 حاجات. عندي حاجه اسمها just وحاجه اسمها already وحاجه اسمها yet. طيب دول معناهم ايه؟ just معناها حالا، بتيجي في الجمله المثبته. و already معناها بالفعل، وبتيجي فين؟ بتيجي في حالتين، بتيجي في الجمله المثبته وبتيجي في السؤال التعجبي. هفهمك كل حاجه دلوقتي. wait معناها من قبل او الى الان او حتى الان، وبيجي بعدها ايه؟ وبتيجي فين سوري؟ بتيجي في الجمله المنفيه وبتيجي كمان في السؤال. طيب هديلك امثله علشان تفهم. اقول لك انا لسه مخلص شغل حالا، هقول كده I have just finished my work. انا لسه مخلص شغل حالا. شايف انا بقول حالا عشان كده جبت ايه؟ just والجمله مثبته. طيب ممكن كمان اقول لك I have، انا بالفعل خلصت شغلي. I have already finished my work. انا بالفعل خلصت ايه؟ شغلي. خد بالك كمان already ينفع تيجي في الاخر، يعني ينفع اقول لك I have finished my work واحط في الاخر ايه؟ already. يبقى دي كده جت في الجمله المثبته اهي. كمان بتيجي في السؤال التعجبي. اقول لك كده have you finished your work already? You are too fast. ده انت سريع جدا. انا بقول له انت خلصت شغلك بالفعل، ده انت سريع جدا، معناه ان هو اصلا خلص الشغل. انا ما بسالوش، انا بتعجب ان هو ايه؟ خلص الشغل بتاعه بسرعه. ده اسمه سؤال تعجبي. اللي بيجي في السؤال التعجبي ده هو حاجه اسمها ايه؟ already. طب زي الفل. طيب اخيرا يت معناها حتى الان، وبتيجي في الجمله المنفيه وبتيجي في السؤال. لما اقول لك كده have you finished your work yet؟ ده سؤال اهو، سؤال. ميزه يت انها دايما بتيجي في الاخر فما بتلخبطنيش. يبقى يت بتيجي في الجمله ايه؟ بتيجي في السؤال، وكمان بتيجي في الجمله المنفيه. لما اقول لك I haven't finished my work yet، يعني انا لسه ما خلصت الشغل بتاعي لحد دلوقتي. انا كده خلصت الكلمات الداله على
المضارع التام. هلخصهم لك بسرعه كده علشان ايه ما يلخبطكش. طيب عندي اول حاجه اسمها since معناها منذ وبيجي بعدها بدايه الحدث او ماضي بسيط. طيب for معناها لمده وبيجي بعدها ايه مده زمنيه. طيب ايه اللي يلخبطني بقى؟ عندي ever معناها من قبل وبتيجي في السؤال، ونيفر معناها ابدا وبتيجي في النفي. طب هتقول لي ازاي؟ طب ما ايفر بتيجي في السؤال وكمان اوريدي بتيجي في السؤال ويت برضه بتيجي في السؤال. طب ازاي افرق ما بينهم؟ ركز بقى معايا في النقطه دي. عندي اهو 3 حاجات اخد بالي منهم. ايفر في السؤال واوريدي في السؤال ويت في السؤال. ايفر ما بتجيش في الاخر ابدا، ركز عشان ده اللي هيفهمك. ايفر ما بتجيش في الاخر، انما ايه اللي بيجي في الاخر؟ يت. يبقى يت دايما بتيجي في الاخر. يبقى لو جاب لي سؤال والنقط في الاخر اختار يت. طب لو جاب لي سؤال والنقط في النص اختار ايه؟ ايفر. طب اوريدي دي قلت لك انها بتيجي في السؤال التعجبي، فما فيش فيها اي خلاف. طيب عندك كمان نيفر بتيجي في النفي ويت بتيجي في النفي. طب افرق ما بينهم ازاي؟ نفس الكلام، نيفر بتيجي في النص ويت بتترمي في الاخر خالص. يبقى لو جايب لك نفي في الاخر نقط يبقى اختار يت. طب لو جايب لك نقط دي في النص اختار نيفر. وجاست طبعا معناها حالا واوريدي معناها بالفعل، والاثنين بيجوا في الجمله المثبته وعلى حسب الترجمه بتاعتهم. هعيد لك التكوين ده بسرعه. قلنا التكوين كده على السريع، المضارع التام بيتكون من هاز وهاف والبي بي، والنفي بتاعهم hasn't وhaven't والبي بي. وطبعا عشان اسال سؤال بقدم has وهاف على الفعل وبجيب بعدهم البي بي والكلمات الداله since وfor وايفر ونيفر وجاست واوريدي ويت. هسيب لك البورد دلوقتي عايز تاخد سكرين وهنرجع نكمل مع استخدام المضارع التام. اخر جزء هنتكلم فيه دلوقتي هو استخدام المضارع التام. اول استخدام عندي بيقول لك حدث تم في الماضي دون تحديد وقت حدوثه. يعني يقصد ان الوقت مش مهم ان انا اذكره. فالمثال بيقول لك my favorite writer يعني كاتب المفضل has written، جايب لك مضارع تام اهو. a new book كتب كتاب جديد. هل هنا مهم ان انا اذكر وقت حدوث الفعل؟ لا، هو هنا مش مهم خالص ان انا اذكر وقت حدوث الفعل. فالجمله او الحدث اللي انا مش مهم اذكر فيه وقت حدوث الفعل بستخدم معاها المضارع ايه؟ المضارع التام اللي هو هاز وهاف والبي بي. رقم 2 عند ذكر عدد مرات حدوث الفعل. لما اقول لك كده I have drunk، شايف هنا جبنا have والتصريف الثالث 2 cups of tea، انا شربت كوبايتين من الشاي. او كمان لما يقول لك هالة has اهي والبي بي has won 3 prizes، حصلت على 3 جوائز. طيب الاستخدام الثالث حدث بدأ في الماضي وما زال مستمر حتى وقتنا الحالي. I have lived have التصريف الثالث in أسوان since 2020، يعني أنا عايش في أسوان من 2020 ولسه الحدث ده مستمر لحد دلوقتي، أنا لسه عايش هناك لحد دلوقتي. الحاجة الرابعة حدث تم في الماضي وما زال له أثر، حاجة حصلت وانتهت بس لسه ليها أثر لحد دلوقتي. المثال بيقول لك my hands are dirty، إيديا موسخين. ليه؟ I have mended my bike، أنا صلحت العجلة بتاعتي. طيب يبقى الحاجة دي خلاص أنا صلحت العجلة بس إيدي إيه؟ إيدي لسه متسخة، في أثر للحاجة اللي أنت خلصتها في الماضي. ففي الحالة دي بنستخدم المضارع التام، استخدمنا هنا have والبي بي. يبقى 4 استخدامات: حدث تم في الماضي دون تحديد وقت حدوثه لما يكون الوقت مش مهم ان انا اذكره. رقم 2 عند ذكر عدد مرات حدوث الفعل. رقم 3 حدث بدأ في الماضي وما زال مستمر. واخيرا حدث تم في الماضي وما زال له اثر. كده انا خلصت المضارع التام وخلصت يونت 4. يا رب تكون فهمت وقدرت اوصلك المعلومه بشكل كويس. هنروح دلوقتي لللاب علشان نحل على الحاجات اللي احنا خدناها دي، وكمان ناخد اهم الكلمات ونحل عليها. فيلا بينا. هنحل مع بعض دلوقتي على المضارع التام. أول سؤال بيقول My parents have lived in the same house نقط 2012، يعني والدي عاشوا في البيت ده في نفس البيت منذ، عايز أقول منذ 2012. ده بداية الحدث. إيه اللي بيجي
بعده بداية الحدث هي since، هنحوش when ونحط هنا كده since. منى has just clean. طبعا انا عارف ان have و has بيجي بعدهم البي بي، يبقى هنخلي clean دي cleaned، هنزود لها ed. she not abroad since 2020. هي كانت بره منذ 2020. فاللي بيجي قبل since المضارع التام، يبقى she has been، يبقى has been. how long have علا and أحمد. علا وأحمد دول جمع، وبيقول لك have، يبقى نجيب بعدها ايه؟ البي بي من is هتبقى been. يبقى how long have علا and أحمد been married. he not be disabled all his life. يبقى he has been disabled. sorry, he has been disabled. يبقى has been. has been. the boy not already buy vegetables from the market alone. the boy هتبقى has already bought. have you ever been، احوش بيه واحط been عشان have. my cousin have lived in منصورة، بيقول لك 6 months، جايب لك مدة، يبقى ايه اللي بيجي بعد المدة؟ for. مستر صبري has been at this school. مستر صبري في المدرسة دي، وجايب لك بداية الحدث اللي هو 2019. اللي بيجي بعد بداية الحدث since. سليم know his best friend since he was 4. عارف صديقه من لما كان عنده 4 سنين. اللي بيجي قبل since مضارع تام، يبقى سليم ده مفرد، يبقى has known. I have lived in this house since I was born. يجي بعدها ماضي بسيط، يبقى since I was هنحوش born دي ونحط مكانها born مبني المجهول. I have lived in this house اللي بعدها I not visit Alexandria since I was very young. since برضو بيجي قبلها مضارع تام، يبقى I haven't visited لأن هو جايب لك نفي اهو، بيجي قبل دي مضارع تام، يبقى haven't و hasn't والبي بي، و I بتاخد have، يبقى I haven't visited. رقم 13 I lived here since I was a child. لما كنت طفل، عايز أقول أنا كنت عايش هنا. I have lived here. she haven't read any stories yet. يبقى she hasn't read، يبقى hasn't read. بص بقى معايا على الكلمات اللي المفروض تاخد بالك منها. مغامرة يعني adventure، رياضة الجمباز جيمناستكس، دار الأيتام orphanage، ضخم huge، أصم ديف، التزلج على الماء بواسطة الريح wind surfing، الريف the countryside، تجربة حياتية أو خبرة experience، صعوبة القراءة والتهجي dyslexia، ثقيل السمع hard of hearing، نتائج results، قارب ضيق وخفيف أو زورق كانو، مستيقظ awake، حلم يعني dream، قارب خشبي raft، آلة موسيقية musical instruments، يعزف موسيقى أو يلعب يعني play، متطوع أو يتطوع volunteer، ينجز أو يحقق achieve، يكتشف discover، يعتني ب care about، صداع headache، يغطس باستخدام أنبوب snorkel، يتبع أو يتتبع follow. عندك السينونيمز والانتونيمز. كبير السن يعني elderly بتساوي كلمة old وعكسها young. عندك مسابقة competition بتساوي contest وملهاش عكس. ماهر أو ذكي clever بتساوي smart أو intelligent وعكسها stupid. خطير يعني dangerous بتساوي serious أو unsafe وعكسها safe. حقيقي أو صحيح true بتساوي correct وعكسها wrong أو untrue. صعب يعني difficult بتساوي hard وعكسها easy. يعتني ب care about بتساوي look after وعكسها ignore أو neglect. خائف يعني scared بتساوي frightened أو afraid وعكسها brave أو unafraid. قلق يعني worried بتساوي anxious وعكسها quiet. يعلم أو يدرس teach بتساوي educate وعكسها learn. ضخم يعني huge بتساوي enormous أو giant أو very big وعكسها tiny. قريب أو مجاور nearby بتساوي near أو close to وعكسها distant أو remote. قوي يعني strong بتساوي powerful وعكسها weak. محلي local بتساوي native أو national وعكسها international أو global. يقولك ال TION بتكون الاسم من الفعل زي competition، وال A بتكون الصفة من الفعل زي awake، وال ING بتكون الاسم من الفعل زي hearing، وال Y
بتكون الصفة من الاسم زي فوجي، فوجي يعني بقت ضبابي، صفة اهي. الاي دي بتكون الصفة من الفعل زي scared و interested و worried. الواي بتكون الصفة من الاسم زي noisy و windy. والمنت بتكون الاسم من الفعل زي achievement. والاي اس تي بتكون اسم الفعل زي artist او scientist. التعريفات خدها سكرين واقرأها لأنها مهمة وبيجي عليها أكتر من سؤال في الامتحان. هنحل بقى دلوقتي على الكلمات، 5 أسئلة بس. أول سؤال بيقول we add the suffix نقط at the end of the word head to mean pain in the head. علشان نقصد بنضيف ايه لكلمة head علشان نحولها لألم في الرأس، يبقى headache يعني صداع. the synonym of the word elderly يعني كبير السن. السينونيم بتاعها ايه؟ old. المعنى بتاعها أو المرادف بتاعها the word نقط has the same meaning as the word competition يعني منافسة بتساوي ايه؟ contest. رقم 4 when you are awake لما تبقى مستيقظ you aren't انت ايه؟ مش نايم you aren't asleep. رقم 5 a knot is a long narrow boat for 1 or 2 people. ايه هو ده بقى اللي الواحد او 2 من الناس بيركبوا فيه وقارب ضيق وطويل اللي هو الكانو. رقم 6 the picture and sounds that you think are happening when you are sleeping are called. الحاجات اللي انت بتشوفها وانت نايم اسمه ايه ده بقى؟ حلم dream. last night الليلة اللي فاتت I had a strong dream I thought I was flying. انا الليلة اللي فاتت حلمت حلم غريب، انا كنت حاسس ان انا طاير، انا اعتقدت ان انا بطير. strange غريب means unusual غير عادي. هنوقف لحد كده. كده انا خلصت معاك اليونت كامل الحمد لله. ما تنساش بقى تعمل لنا لايك واعمل اشتراك لو انت مش مشترك وشير الفيديو مع اصحابك. So thank you for watching. اشوفكم في فيديو جديد من فيديوهات المراجعة. سلام.